تملسنا تراخيبنا لنا زخبركم من زخبركن انت ملكتي ماردا تايمز حبريتنا نابخم نبل خوني كم تلمو دما لايك شير سبسكرايب بمغبار بيتسب كتكونوا نعدمكم علينا حزي ناب زرزرم كنبل أب كل المحرز وبعد بقوله وردا محل ساينت أبزركب قدام رئيس دبارات بتفتم متقعد شدشت سبعة تقاتلهم تباهلهم بتيجي تفتم دبدب مورتار لعلى إسراز خونو دما كم يتواصلون مسخر عين النبرت النجليت أملاهم أتي بقدام 20 شمون تلقاتي تكلتشن 10 شمون تنعم تمرت نجوه ساعات سلستن فرقان أب لعلة قدام ناي مورتار متقعدي كم يتفتم نايت قدام محداري مكبب أبا جبر جزيابه حيل مريم محبرهم ظلام أتي قدام دحرق الداس زقات كعتي فلسطي دياقونات تمهارو نايت قدامن كم يستقتلوا اما حدارت قدام يردوم بتيز تفصم متقعتي ابو كم يستقتلوا زحبر حدا مرغيتا سمور استبعال نباري ابتي بيت كريستيان اويات مسمع خو بغيا خيده بزحات ريساتات دما صنيح من كبليو مسكرنته يبزلام اما حداريت قدام بوغنم بتمتقعتي مورتار نايت قدام مرحي كقدسو زمصون شماغلتاتن اغرومن ايدومن كم يستقرصون بمحبار حلاوت دبرخا اغروم تقوريطوم عينم ون عويرم كبليو مسكرنتهم هيبام توسخي فنجلجال نايت مورتار زهرمم لعل 21 سبات اب حكمنا نايت وردان اب كتما دسي اب زركب هوسبيتالن يحكمو كم زلو فليطملم اتمتقعت نايت قدام اغلغلتن تغلغلتن نمبا اب استعكبلو كم استفصمن بمغلاص كابتوم نحكمنا خيدوم زلو كهنات فلسطين دياقوناتن علوم دمايلوم حزبت دبري عن طراي زلو اقديمو كاب ميت زيوحد اغلغلتيوم نيرم دحر مبال اتوم كابت دبداب زدحنو سبات حديمم كم زخدن يمرديوم بتدبداب ناي مورتار اب لعلي أدراش النحس نايت بيت كريستيان كبيد عنوة وريد اللهم قدام كاب قواميدا ناب أنتروس بزتتكوس مورتار شدوس سبات خموتن كلو إسران شمونتن سبات دما كبيد محرم تقات إمام زبل حد نباريم بتي متقعتي أكلاو موقداتي كاب زبس حم قليوم إدام قليوم دما أقرام استقرطون كالوتكع عينم زعورون كم زلو يزردام عسرت زخونو قعا متناوي أكلات قدات كم زبس حم زني عين مسكري قلت وزلام اتوم زموتو أكلاتو مازيو سلستحاسي ازي اكاليو الكا قتل اليوم عزي كبيد ينيرو بمبال دما أتي في السامة قليتهم أما حدارت قدام بقدوم نتريساتات أرارين أينات أرانيفنايو ملو أكالاتو زرخبنايو ريساي نبرن كبلو خلو زوم أب تخباب زلو عطوات كم زي عينة وتادرو براتي بلو من كلو مونا يخلني زبالة إذن عين مسكر دمام نتمت قعتي أب تخباب زركبو أكالات تازفت أموك خون كم زخلي وقمت هيبو ظلام تخبابي عطوات فانون سراويت منجستن زنكسا قسلو بوتايوم بزعبات متقعتي كاب كل لمحارايخون كاب منجست فيدرال زاقي دستبهل نقريلن إثيوبيا أرثوذكس بيت كريستيان بزعباتي اب زوبا دبب ولو تفصم متقعه ملكيتا مغلط ذهابت كوينام كاب ام حضرت زوبا دبب ولون بتمساسالي ريتو ايتو حبلن زلام معبالنا يقتلوا اب ماخلاي مبراق زلو كينات غاز تحوسو زنابي زنبالو كبلو دايركتور ودبطعنا عالم دكتور تيدروس ادحانوم تزاريبوم ازو كينات نخي غادد كلهم اكلات نحق تجزات خوينم كسرحيوم دكتور تيدروس صويعم زلهم زوبا ماخلاي مبراق زلو كينات ناب مولو زوباو كينات كيصفحفح حب سرعه تعنا زفطرو زلو صنتوتات نكنكن كلهم اكلات كسرحو وانا دايركتور تكال تعنا عالم دكتور تيدروس ادحانوم يمصويعم زلهم دكتور تيدروس ادحانوم مسكحخاتن معنوتن كينات اب زغلصلو ملختم ناب قصال خويناتن تنوفر زحلف خويناتن نخوننا لنا دمايلهم كل غزي نساتهم طلعتي نابلنا كاب مغلاص بتخكل منصر نريالو غزي حزي كخون يخلي كبلو دما دكتور تيدروس اغنزيبهم بماخلاي مبراق زغاد زلو خوينات اب صعنا زصعبو زلو صقم كم زتحساسبو من زردو خوينم اب مسرت لمعات ندادي ايران زبصح زلو غدعات مغبي ماين ايرن خبكلو يغبر بمحلاو اب قربا وانون اب كتما تهران زناب انتزنب دما نداد تحاويسو يزنب كم زنبر دما يم زردوم شماغلتات حصاناتن اخول غلغاروت عنا زيرخب وغناتنا خبيد صقم طنا يقالو كم زلو دما مسكرنتهم هيبو ملام ازي كينات سيبو اب ليبانوس دما كاب 28 لكاتيت بقطاطرا يوروبيان جميرو شعات سوبمات عنا كم زموتن 16 كم زوصلون كم 43 ماخلات كنكن طنان 5 هوسبيتالاتن كم زتعاصوان يمغليصوم زلام تكالت عنا عالم ني ايران حاويسو بتخينات صقم طنا بزغاطمن حغرات بقربت كم زكتاتلن ني ممحداراتهم كبابتات كم زحجز اندما قالاتيوم ازي كم زيلن كلو على 36
ሽሕ ዜጋታት ኣሜሪካ ግን ካብ ማእከላይ ምብራቅ ናብ ሃገሮም ተመሊሶም ከም ዘለው ይተሓቢሩ ዘለው ኩናት ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ካብ ዝጀመር ለድሓር 36 ሽሕ ዜጋታት ኣሜሪካ ካብ ማእከላይ ምብራቅ ናብ ኣሜሪካ ተመሊሶም ኣለው ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ብ28 ለካቲት ኩናት ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ካብ ዝጀመረሉ እዋን ትሒዙ 36 ሽሕ ዜጋታት ኣሜሪካ ካብ ማእከላይ ምብራቅ ናብ ኣሜሪካ መሊስዎም ኣለው ተሓጋጋዚ ጸሓፊ ጉዳያት ንቆንስላዊ ጉዳያት ጄይላን ጆንሰን ኣብ ዝሓቦ መግለጺ እቲ ቤት ጽሕፈት ብርክት ዝበለ ቻርተር በረራታት ከም ዘካየደን ብኣሽሓት ዝቁፅሩ ኣሜሪካውያን ከም ዝመለሰን ይዘረዳም እቲ ክፍሊ ኣብ ኦማን ኩዌት ባሕሬን ሕቡራት ኤምሬት ዓረብ ቀጠር ስዑድ ዓረብን እስራኤልን ዝርከቡ ዜጋታት ኣሜሪካ ካብቲ ዞባ ወፂኦም ሓገዝ ዘድልዮም ቅልውላዊ ምቕባል ቀጥዒ ክመሉ የተሓሳሲቡ ነይሩ እዚ ጸብጻብ ዝቐርብ ዘሎ ኩናት ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ኣብ ዝጀመረሉ እዋን ላዕለዋይ መራሒ ዓሊ ኻሜኒ 150 ነዋልድ ተምሃሮን ላዕለዎት ወተሃደራውያን ሰበስልጣንን ዝርከቦም 300 ሰባት ኣብ ዝተቐትሉሉ እዋን እዮም ኢራን ድማ ሕነ ብመፍዳይ ንማዓስከራት ኣሜሪካ ዲፕሎማሲያዊ ትካላትን ኣብቲ ዞባን ዝርከቡ ወተሃደሩ ኣባላትን ከምኡውን ንእስራኤል ኢላማ ዝገበረ መጥቃዕቲ ብምክያድ ትርከብ ኣላ ብውሕዱ 7 ኣባላት ኣገልግሎት ኣሜሪካ ከም ዝተቐትሉ ጸብጻብ ማዕኸን ዜና TRT ወርልድ ይሕብር عبالنا يقتل حجراو بايتو ديمقراطيا ولوط إيرترا أب ما أخلي مبرق نزنبرو إيرترايان متنقط أوتيهم تحفت زينان بحلن إيرترا حجراو بايتو ديمقراطيا ولوطي أب حجرات ما أخلي مبرق نزنبرو إيرترايان نتي أب زوانزي أب تزوبا تخصيت زلوترن كيناتن أب جمة متاو بفلاهي أب وان كتاو فنوان محبرو مرخبتات أب زت كمل وان تنقا جبرو تحساسي بظلام أتبيت تحفت بشدش سمجابيت كريتشن إسرائيل شدشن أب زوت أو مجلتي أب ما أخلي مبرق نزنبرو إيرترايان متقعت زبط حنبوتات درون نطفتات تفرالي في السامتات بسئل ويون بفيديو مفناو أبتن زنبرو نحقرات نحقاو تحتاتنتن ستاو حدقاتاتن ككالعم كم زخل ترديهم بنقحات كنك أساقسي تسوي زلام منقست إيرترا بوصا حقرات نزنبرو إيرتران كم فلفل جنزبن مسارح بوليتيكاو أجندا نبر كم زيقاتات عقبا كرخبو خانة زتفرالي محبراو نحقاو نسباو نساقمات كجات ممكلو دقاف كرخبو حاليو لهم كم زي فلت زخاخر تحقراو بايتهم إيرتران نتسرعات كدحنو من كم زي خلفليتو ما بزلولو نبسهم كحلو يمعيدو تلام بمودات ما خلي مبرقن كروت هاجرات وصان زنبرو إيرتران زيغاتات حبريتا بإنترنت كلمة مزرقحهم حكنو تخرجاقصو غوي حبريتا كاب مزرقح كقطابون محبراو مرخبتات بحلفنت كتقامونيو أتنقيقو زلام معبالنا قصل زخبركم تملكتنا عمايت كروشياويان منسيات قديتا وتهدرو قلقلوت كفتصومو تمزقيبهم تباهيلهم زي حقرو ما بكلتشن شمونتن قديتا ومدب حقرو قلقلوت دو كابتبلون فلما اوان كوينوم تتعليم ما بملا كروشيا بسلست بوتات زكاير كوينو تو منسياتنا بغزو ما بزقرب معسكر كيدوم دلونتهم كحبرو يصاوعي تقريب الله مزلام ابو مسكورد ما تزدلي متهدرو الباسن مدقسن يوهبهم نزقصل كلتو وارح دما وتهدرو حقنا تماززو قبو تعليم كوسد يوم تباهيلهم حلافي حفصاو استافعتو حيل كروشيا جنرال تيهومير كونديدي حجي مستي هواهو سيفيلاوان نبابرا تفلاليوم يميلوم جنرال ولدي بزعبا دقوم كچنقو خمزي بلهم بمحبار ندقوم بتنقاق حزو مخانه مفليطو لام بزح سقطي من تكيغاتمم درجه بدرجه خنلامدوم ينا كبل وسخو زغلطت جنرال بزعبا كابتوم زعلوم منسيات كينيوتي ابوان لممد زغبرلهم غلي اسغدادات موبايلات اب متقام فولي غدب كمزيلو مسسوم عفويتا تسميعوم دما يبل اب قدماي ابر استات شمونت ميت منسيات كعلم يم بفلاي دما على فرقي كاباتهم صاوعيت كساب زمصوم كصبوي يمرصون بولنتوم يم وتادرو غلغلوت مفصام تبغيسوم زلو كبلي غليصوم كابزياتهم اتن 10 ميتاو دقانستي خوينن كمحققن دقانستي وتادرو غلغلوت كفصما غديتا يبلنن زوم منسيات نخل توارح وتادرو غلغلوت فصيمم نابسو دروم كملاسو يدليتهم سب مذكري شارما كساب حج 10 منسيات تراي وتادرات كخونو كم زفرم فليتهم اللهم قدمي قوم وتادرات مخانم غن 4 توارح كابتن ورحي زخفل وزغباش حن $200 فرقو تراينا تخفلو اب سيفيلاو غلغلوت كسرحو كغداديام جنرال تهومير كونديد توموتادرات ازيو مساط مدب كم زهب وميقالات يزلام تسلطنا كاب مسرتايان كيلات جميرو كساب مسرتاو كيلات مقوصار مكلخال درونات كمون ميلاتات مكلخال سايبراو متقعتات زشفن كخونيم نكروشيا اتياب يوكرين زكيار زلو خينات اب ارحق يكونن بسميناو مبراق اب منغون يوكرينن هانغارن تراي زلا خوينام ازي سلا زخون دما كروشا نتي اقواريطاتو زنبرت مدب غديتا وتادرو غلغلوت نابتو
ዝነበሩ ክትመልሶ ኣገዲድዋ ዘላ ሚኒስትር ምክልኻል ክሮኤሽያ ኢቫን ኣኑሲች ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ድማ ኩነታት ክሮኤሽያን ከባቢያን ኣዝዩ ርጉእ ነይሩ ኣብዚ ሕዚ እዋን ግን ፍጹም ዝተፈለየ ብምባል ን4 ዓመት ዝኣክል ኣብ ዩክሬን ዝፍጸም ዘሎ መጥቃዕቲ ሩስያ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ መላእ ኤውሮጳ ዝርከቡ ወከልቲ ሩስያ ስርሖም ክሰርሑ ክንርኢ ጸኒሕና ኢና ድማ ኢሎም ክሮኤሽያ ኣብ ትምርሓሎ ጎረባብታ እውን ክስዕባ ኣይኽእላያን ዝብል ትጸብጻብ ቅድሚ ኣብ ዝወርሕ ዝካየድ ባይታዊ መረጻት ዝዓበየ ተቃውሞ ሰልፊ ስሎቬንያ መንእስያት ጉድድ ወተሃደራዊ ታዕሊም ንኸካይዱ ክጉስጉስ ጸኒሖም ብኻልእ ወገን ፕረዚደንት ሰርቢያ ኣሌክሳንደር ቡቺች ኣብ ውሽጢ ዝቕጽሉ 12 ወርሕ እቲ ተቋሪጹ ዝነበረ ግዴታ ወተሃደራዊ ኣገልግሎት ዳግማይ ክጅምር ምዃኑ ኣፍሊጡሎም ብዘይካ እዚ ሃገር ኣብ ምክልኻል ትስልዖ ዝነበረት ባጀት እውን ወሲኻትሉላ እዚ ድማ ኮሶቮን ቦዝንያን ተመሳሳሊ ስጉምቲ ክወስዳ ክድረኸን እንከሎ ሰርቢያ ብግዴታ ክሮኤሽያ ምስ ኮሶቮን ኣልባንያን ትገብሮ ዘላ ሓድሽ ወተሃደራዊ ምሕዝነት ስጋት ከም ዝፈጠረላ ትገልጽ ኣላ ዝኾነ ኣብ ባልካን ዝካየድ ወተሃደራዊ ምዕባለ ኩሉ ሰብ አንጻሮም ከም ዝዓለመ ገይሩ ስለ ዘንብቦ ንኹሉ ትዞባ ኣዝዩ ሕስ ከም ዘይብሉን ጥራይ ዝገብሮ ይብል እቲ ኣብ ባልካን ዘሎ ኣህጉራዊ ጎንፂ ዝከታተል ተንታኒ ጄምስ ኬር ሊንድሰይ እቲ ተንታኒ በመስዓብ ተጸገም ክሮኤሽያ ዕጥቃ ከተደላድል ጸኒሓ ሰርቢያ ከዓ ነዚ ብምዕዛብ ንዓና እውን የድልየና ክትብል ጀሚራላ ድማ ኢሎም ክሮኤሽያ ኣብ ዓመት ኣብ 3 ብረት ዓሊሞም ዓመታዊ 4000 ሓድሽ ወተሃደራት ክትምልምል መደባ እቲ ወተሃደራዊ ምልማል ክሳብ ማዓሲ ክቕጽል ኣይተፈለጠን ዘሎ ክሮኤሽያ ሓንቲ ካብተን 10 ኣባላት ኔቶን ተቋሪጾኖ ዝነበራ ግዴታ ወተሃደራዊ ታዕሊም ዳግማይ ዝጀመሮን ሃገራት እያ ኣቀድመ ቢለን እውን ግሪክ ቱርኪ ሃገራት ስካንዲቪያንን ባልቲክን ግዱድ ወተሃደራዊ ታዕሊም ከካይዳ ጸኒሐን ኢራን ምስ ኣሜሪካ ንነውሕ ግዜ ውግእ ተዳልየ ዲፕሎማሲ ዝኸውን ቦታውን የብለይን ክትብል ገሊጻ መንጎ ኣሜሪካን እስራኤልን ምስ ኢራንን ዘሎ ውግእ መበል 10 መዓልቱ ብዝሓዘሉ ዘሎ እዋን ኢራን ምስ ኣሜሪካን ዝግበር ነውሕ ውግእ ምድላዋን ዲፕሎማሲ ቦታ ከም ዘይብላን ገሊጻ ኣላ መሃሪ ጉዳያት ወጻኢ ላዕለዋይ መራሒ ኢራን ካማል ካራዚ ንሲኤንኤን ኣብ ዝሃቦ ቃል ዶናልድ ትራምፕ ንኻልኦት እናታለለ ጸንሐን ዝኣተወ ቃል ዘይሕሉን ሰቢብ ብምባል እዚ ድማ ኣብ ክልተ ዙር ዝተታት ብተግባር ኢና ካብ ሕጂ ንድሓር ግን ዲፕሎማሲ ቦታ ያለን ክብሉ ነጥይጎም ኣለዎም እዚ ውግእ እዚ ደው ክብል ዝኽእል ኣብ ዓለም ለኻዊ ደረጃ ዝፍጠር ሓያል ቁጠባዊ ጸቕጢ ብፍላይ ድማ ናይ ነዳዲ ዋጋ ምንሃር ካልኦት ሃገራት ኢዳእትየን ኣሜሪካን ከዓግታ ምስ ዘገድደን ጥራይ ምዃኑ ተገሊጹ ዘሎ በሰንከት ውግእ ናይ ነዳዲ ዋጋ ኣብ ሓደ በርሚል ጥራይ ልዕሊ $100 ዝዘለለ ክኸውን እንከሎ ናይ ዓለም ቀረብ ነዳዲ ድማ ብ20 ሚታዊት ከም ዝተሰናኸለ ተሓቢሩ ዘሎ ወድቲ ዝሞቱ ላዕለዋይ መራሒ ኣልኻሜኒ ዝኾኑ ሙጅታባ ካሚኒ ናይቲ ሃገር ላዕለዋይ መራሒ ኮይኖም ምሻሞም ስዒቡ ኢራን ነቲ ውግእ ዘለዋ ቁርጸኝነትን ቀጻልነትን ከም ዘርኢ ተመለኪቱ ዘሎ ፕሬዚደንት ቱርኪ ረሲብ ጣይብ ኤርዶጋን ድማ ኢራን ክላኣየር ቱርኪ ክትሕስ ምኹኒ ክኸውን ከም ዘይኽእል ብምጥንቃቅ ኣብ ልዕሊ ሃገራት ናይቲ ዞባ ዝፍጸም መጥቃዕቲ ንማንም ከም ዘይሕግዝ ይገሊጹ ዘሎ ኤርዶጋን ምስ ፕሬዚደንት ኢራን ማሱድ ፔዜሽኪያን ዝገብሮ ናይ ቴሌፎን ርክብ ቱርኪ እቲ ኹናት ደው ክብል ንምሕጋዝ ኣፋፍኖ ዲፕሎማሲ ክትከፍት ትጽዕር ከም ዘላ ተዛሪቦም እቲ ፕሬዚደንት ትማል ምሸት ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ካቢኔ ሚኒስትራት ዋላኳ ልባዊ መጠንቀቕታን ታብና ምሕዝነት ቱርኪ ብሓደጋ ዘእቱ ኣዝዩ ጌጋን ቀስቃስን ስጉምታት ይውሰዳሉ ድማ ኢሎም ምክልኻል ኣየር ኔቶ ተማልሶኒ ናብ ክልል ኣየር ቱርኪ ዝኣተወ ካልኣይ ባላስቲክ ሚሳይል ኢራን ከም ዘውደቐውን ገሊጹ እዮም ቱርኪ ካልኣይ ዝዓበየ ሰራዊት ኔቶ ዘለዎ ሃገር ኮይና ኣብቲ ምስ ኢራን ዘዳውባ ቦታታት ን500 ዓመታት ብሰላም ነቢራ ካብ ኣባላት ሃገራት ኔቶ ምስ ኢራን ዓሚቕ ዝምድና ዘለዋ እውን ቱርኪያ ኤርዶጋን ግን ከምቲ ኣብ ዩክሬን ቃዛ ኾነ ካልኦት ቦታታት ዝገብሮ ኣብዚ ጉዳይ እውን ነብሱ ከም መንጎኛ ገይሩ የቕምጥ ኣሎ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ድማ በቲ ናይ ወዲ ኻሜኒ ሽሞት ከም ዘይተሓጎሰ እውን ይገልጽ ኣሎ ኣማኻሪ ጉዳያት ወጻኢ ላዕለዋይ መራሒ ኢራን ካማል ካራዚ ግን እዚ ናቶ ስራሕ ኣይኮነን ብምባል ነዚ ተቃውሞ ውድቕ ብምግባር ተሓድሽ መራሒ ናይቲ ሃገር ናይ ምክልኻል ዓቕሚ ናይ ምምራሕ ሓላፍነት ከም ዘሎም እውን ገሊጾም ኣሎም ኣብዚ ሕዚ እዋን ኢራን 60 ሚታዊት ዝኸውን ናይ ተኹስ ዓቕማ ብምጥቃም ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዝርከቡ ናይ ኣሜሪካን ወተሃደራዊ ማዓስከራትን ስትራቴጂካዊ ረብሓታት ዕላማ እናገበረት ምዃና ምክልኻል ሰውራ ኢራን እዩ ኣፍሊጡ ዘሎ ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ተመልከትና ኣገደስቲ ምዕባለታት እዚ ሰዓት በዚ ከንቢትና ኣለና ንሰናይ ምክትታልኩም ኣዝና ነመስግን ኣብ ዝቕጽል ብሓድሽ ምዕባለታት እንመለስ ክኸውን እዮም